بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول بارك الله في صوتي ولكن رسول الله وخاتم بارك الله في صوتك وكان الله بكل شيء عليما الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا
بارك الله اللهم زد فزد اللهم بارك الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. جيد ما شاء الله حياك الله ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. احسن يا شيخ ما شاء الله खड़े हो के दाद दिया करे खड़े हो وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله اذكر الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله سبحان الله. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع بهم وتوكل على ما شاء الله.
ودع ذيهم وتوكل على الله وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب فقال لهم رسول الله ناقة الله
والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها قد أفلح من زكيها وقد خيب من دسيها كذبت ثمود إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها